ظلام السجن خيم. نحن لا نخشى الظلام، ليس بعد الليل إلا مثل مجد يتسامى. كلمات تتحدى ظلام السجن والسجان، يستعين بها السجناء للثبات والصمود، فحين يختفي ضوء تلك النافذة الصغيرة يرتفع الصوت من زنازين الظلم صادحا بكلمات هذه القصيدة. فاشهدا يا نجم إن. ولسنوات بقي كثيرون يعتقدون أن كلماتها للشاعر الفلسطيني عبد الرحيم محمود، الذي ألهم بشعره وأدبه الكثير من الأدباء، وكرس كلماته لمقاومة الاحتلال، وضحى بنفسه دفاعا عن بلده فلسطين. ومن أشعاره: سأحمل روحي على راحتي وألقي بها في مهاوي الردى، فإما حياة تسر الصديق وإما ممات يغيظ العدا. وبالعودة إلى قصيدة يا ظلام السجن خيم، فإنها أيضا نسبت إلى الثائر الفلسطيني محمد خليل أبو جمجوم، إذ اشتهرت قصة عن أنه بمجرد أن سمع قرار إعدامه من قبل مدير السجن عكا، بدأ هو وزميله في الزنزانة آنذاك عطزير وفؤاد حجازي، بدأوا جميعا في إنشاد كلمات يا ظلام السجن خيم، والتي تقول: أيها الحراس رفقا واسمعوا منا الكلام، متعونا بهواء منعه كان حراما، لست والله نسيا ما تقاسيه بلادي، فاشهدا يا نجم أني ذو وفاء ووداد. وبالفعل تم تنفيذ حكم الإعدام بالأبطال صباح يوم 17 من يونيو عام 1930. وفي الأربعينيات تم نسب القصيدة الثورية للأديب السوري عبد الرحمن الشهبندر، ثم نسبت إلى الشاعر السوري بدر الدين حامد، لكن الباحث في أصل هذه الكلمات سيتبين له بما لا يدع مجالا للشك أنها للصحفي السوري نجيب الريس، الذي روى قصة كتابته لهذه الأبيات في العشرينيات، وقد كان آنذاك من الثوار السوريين ضد المحتل الفرنسي، وقد عانى ويلات القمع الفرنسي، وعاش معاناة التعذيب والإهانات، وطرد ونفي من بلاده. لكن هذه القصيدة بالتحديد كتب كلماتها وهو في زنزانته أثناء اعتقاله على يد قوات الاحتلال الفرنسي في سجن أرواد الواقع في جزيرة أرواد المقابلة لشواطئ مدينة طرطوس الساحلية. فخرجت كلمات هذه القصيدة لتعبر عن ألم يعتصر قلب سجين ثائر طالب بالحرية من محتل غاشم، وإنسان كاره للظلم متحد لقيد السجان. ويقول في جزء منها: يا رنين القيد زدني نغمة تشجي فؤادي، إن في صوتك معنى للأسى والاضطهاد، لم أكن يوما أثيما، لم أخن يوما نظاما، إنما حب بلادي في فؤادي قد أقاما. كثيرون غنوا كلمات هذه القصيدة، لكن أول من غنتها السيدة فيروز بلحن للموسيقار محمد عبد الوهاب، كما اشتهرت بأداء فرقة العاشقين الفلسطينية. وممن أبدعوا في غنائها أيضا المغنية مكاد نحاس والمنشد السوري وصفي المعصراني. ومع تعدد الأصوات والجنسيات التي غنت هذه القصيدة، هناك شيء واحد يجمع كل مغنيها، وهو كره الظلم والسجن والسجان.